حبايبي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا هذا الفيديو. واليوم راح نكمل لكم توجور جهاز العروسه. ما كملت لكمش لي تروك اللي تشروهم في الدار. فوالا دونك لي تروك اللي تشروهم في الدار، تسحقي لا شومبر ديالك. دونك ديري لي كاتيجوري تاع لي زاشات تاعك. فوالا شدي بلوك نوت تاعك، اكتبي لا شومبر كوشي، غرفه النوم تاعك، اكتبي تاني الصالون، وكتبي تاني الكوزينه و salle de bain. فوالا دونك توجور ديري عفسه في بالك كو جهاز العروسه ما لازم تشري غون شوز، اشري لي شوز نيسيسير، الاساسيات تاع الدار اللي هما لي غيدو، لي تابي، لي تروك اللي تحقيهم في الكوزينه. ماشي شرط لازم تشري بيترا من الاول ولي غوبو من الاول اي تو، ديجا اصلا كاين دي شوز اللي يجو كادو. دونك ما كاين تشقي روحك تشريهم كيما على بالنا كامل. العروسه في نهار العرس تاعها يجوها بزاف معن، وكاين دوكا صابا بداو يبدلوا شويه في لي كادو، راه يجوك لي كوات، راه يجوك دي سوندلي، جو سي با كل وحده واش دير لك كادو. دونك ديري حسابك باللي راح يجوك دي كادو اللي حينقصوا عليك ونقصوا الميزانيه تاعك تاع لي زاشا. دونك اشري اساسيات اللي تلقايهم في دارك، عمري دارك غير بالعقل، باسكو المراه توجور نعطيها لك قاعده تقعد دائما تجهز في دارها. وكديري عام عامين 3 سنين 10 سنين زواج، يجي نهار اللي تبدلي الصالون تاعك، تبدلي شومبره تاعك، تبدلي فوالا انسي دو سويت الكوزينه تاعك. دونك المراه مهما كبرت في عمرها تقعد دائما تعمر دارها. هذه المراه اللي تسكن وحدها، باسكو على بالنا العرايس كاين تسكن وحدها، كاين تسكن في دار عجوزتها. دونك اللي تسكن في دار عجوزتها واش دي معاك؟ ادي معاك غير لي تروك تاع لا شومبر ديالك، با بلوس. ما تديش معاك عفايس الصالون ولا، باسكو ماشي دارك، دار العجوزه. دونك اشي لي شوز لي لا شومبر تاعك هذيك سي بريفي. فوالا دونك نبداو اون غروسو مودو. العروسه واش دي معاها؟ اللي تسكن وحدها ولا مش هتسكن وحدها عندها لا ميم شوز في ما يخص غرفه النوم لا شومبر برك. الباقي ما يهمهاش، بس واحد تسكن في دار عجوزتها. بصح تسكن وحدها ولا تكري وحدها هي وراجلها، هيا نبداو. واش لازم تشري؟ جهاز لدارك كاتيجوري انا حنبداو به، واللي هو لا شومبر كوشي تاع العروسه. بيان سور حاجه الاولى تسحقيها لا شومبر تاعك لي غيدو، تسحقي تاني تشري لي نابرون ولا كتيم هذوك تاع زمان اللي مازالهم في التعلاق، يعني في الخزانه، تشبح بيهم ولا تشبحي فوق لاكوافيس تاعك ولا فوق تاب دو نوي تاعك. دونك اشريهم. كاين بزاف بنات مازالهم شادين في عاده زمان، مازالهم يشرو هاد لي تروك تاع بكري، وكاين اللي ما عندهم حاجه ما يشروهمش، باسكو يقول لك دوكا طورت الحاله ما كان ندير لي نابرون ولا ندير لي نابرون ندير عفسه واحده اخرى موديرن. فوالا دونك عندك لي ريدو لي نابرون، تشري دي سوندولي بيان سور، اشري موديل واحد كيما قلت لك، ومن بعد اشري كي تزيدي تخرجي تزيدي اشري دوطخ موديل. اشري مع الاول موديل واحد لي ريدو دي سوندلي لي نابرون، وعندك زوج ولا 3 كوات. راح نعطيكم هنا واحد النصيحه تري امبورطونط وراح تساعد نيمبورط كال عروسه. تقدري ما تشريش 3 كوات ولا تشري لي كوفرتور بزاف لا شومبر تاعك. لا شريتي فريمون لي كوفرتور بزياده، شغل لا جاك الزايد ولا ضيف هذيك اتون شوا. كيما قلت لك ما تنسايش راح يجوك لي كادو، دونك راح يجوك دي كوات زياده، راح يجوك دي كوفرتور زياده. كاين يديروا هاد لو جور تاع لي كادو، دونك هادوك خبيهم لضيافك اللي يجوك الزايد ولا اعطيهم لهم. سينون لا شومبر تاع لا ماريي لجهازك اشري 2 كوات، وحده تاع الصيف تكون خشينه وتكون دوبل ولا كينغ. يعني كاين تاع دوبل تاع 2 بيرسون، كاين كينغ سي بلو غران كبيره بزاف، ديجا يعطولها كينغ تموني كبيره. دونك اشري وحده كيما قلت لك دابل ولا كينغ، وشري وحده تاع الصيف تكون خفيفه تجي فريمون كوات رقيقه. واش تكتري؟ وليو تكتري لي كوات ولي كوفرتور كتري لي ووس. لي ووس شنو هما؟ جبت لكم لي موديل باش تدي ايدي سي كوا لي ووس. لي ووس هادوما تغلفي بهم لا كوات تاعك، وشاك سمانه بدليها هكذا تبان عندك بليزيور موديل وهي كوات وحده راكي تبدلي لها كو في لي ووس. فوالا حنوري لكم الموديل الاولاني هذا بايزون اي ووس بصايب المقلوب كيما غسلتها. دونك فوالا
تجي هكذايا تغلفي بها لاكوات تاعك. فوالا ويجو هنايا بالقفالي. فوالا فيها هكذا قفالي تاع تيك تاك، وفيها تاني المخايط تاعها. فوالا المخايط ديالها. وهدايا غلاف تاع لاكوات. فوالا هذا الموديل الاولاني، زعما نقولوا هاد السمانه درتي هاد لاوس، ومن بعد ابري اون سيمين كي توسخ وديري ميناج تاعك لدارك تاع كل سمانه، بدلي باغ اكزومبل ديري هاد لا دوزيام اوس كيما ندير اشاك فوا. ومن بعد انتي تبان لك عندك بليزيور موديل، يعني عندك موديل واحد كو هادوما اللي يتبدلوا الغلافات. دونك فوالا ليدي اللي نعطيها لك، اوليو تكتري لي كوات بزاف كتري لي وس بزاف. اي فوالا لي وس اللي ما عندهاش ايدي سي كوا لي وس. فوالا تجي هكذا غلاف تاع لاكوات كيما قلت لك. شري وحده دابل ولا كينغ، ديريها للشتا تكون خشينه. وفوالا هنايا تجي بالقفالي، هذه فيها قفالي اوليو تيك تاك ماشي كيما الاخرى. وفيها بيان سور المخايط تاعها جبتهم لكم باش تاخذوا ايدي، بس ماشي كامل البنات سورتو هذوك لي صغار ما يعرفوش سي كوا. وهاي ليك المخايط تاعها جايه اسورتي كيما هي، سي تري جولي. وتاني تنقصي على روحك اشاك فوا كنت تشري كوات 800 ولا شي شحال، اشري اوس تقام لك 100 وشي ولا 200. سي ميو كو تشري عفسه تاع زوج ثلاثه. ايماجيني 800 الف ولا مليون تاع شاكوات، سي شير بزاف مع الميزانيه تاع العرس وتاع جهازك انتي بيرسونيل، تاع جهاز العروسه فيه غران بودجي. دونك ربي يقدر نيمبورط كال وحده كيما قلت لكم، كل وحده ومقدورها. دونك شري لي وس بزاف اشاك فوا اخذ فيه وحده اخذ فيه منا. وبيان سور لا تاي اللي تشريها تاع لاوس على حساب لا تاي تاع لاكوات اللي شريتيها. لا شريتيها دابل يعني شو تاع دوبل تاع دو بيرسون، سو كاين سينجل كاين دابل وكاين كينغ هذه سي لا بلو غروند كامل، هي الكبيره كامل. دونك فوالا لا شريتي كوات تاع دوبل احفظي القيس تاعها، ولا لا شريتي دوبل شري تاع ليوس تاع دوبل، ولا شريتي كينغ شري ليوس تاع كينغ تاع يعني بلو غران. فوالا هاد ليدي هادي مليحه بزاف. دخلت على شامبر كل سمانه نبدلهم وحده، يبانوا عندي بليزيور كوات ولا بليزيور كوفرتور، وهي عندي وحده برك كينغ تاع الشتا. فوالا دوك يدخل الصيف ندير هذيك رقيقه وتوجور اسي دو سويت نبدلها غير لاوس. دونك هذه هي ليدي اللي كنت حابه نوصلها لكم، كي ما تكثروش عليكم لي كوات، كونطخ كثروا على روحكم لي وس. واني وريت لكم لي موديل جبتهم بالعاني باش تكون عندكم فكره. يجيبوا المخايط تاعهم اشاك فوا شاك سيمين هكذا سمانه كي توسخ حاشاكم نبدلها وهي رايحه. وبون ايدي شغل ميم لا شامبر تاعك اشاك فوا تتبدل، الديكور تاعها ستيل تاعها يتبدل. دونك فوالا هذه كانت نصيحه اللي قدرت نعطيها لكم اليوم فيما يخص جهاز تاع العروسه تاع الدار تاع لي كوات. وتاني ما تنسايش تشري هذاك لو كوفر تاع الماتلا باش ما توسخلكش اشاك فوا شاك سمانه كي تبدلي هكذا ليوس. اشري غلافات اللي تغلفي بهم الماتلا تاعك، كاين تاع دوبل تاع لي ماتلا يجو كبار هكذاك خير من لو دغا. اشري هذوك لي كوفر تاع الماتلا ولا الغطاء تاع الماتلا اللي يكونوا فيهم لي زيلاستيك من لي كوتي هكذايا باش تلبسيهم لهم ويجيوك فاسيلمون باش تنحيهم وباش تاني ديريهم ما ياخذولكش وقت. ماشي كيما الدغا كي ديريه يزلق من يخرج من، يعني توجور تقعدي غير تعاودي تسقمي وتعاودي تسقمي وتعاودي، سي با ايفيد سي بلو براتيك كي دير يكونوا بلي زيلاستيك. انا ما تنساش يعني الغطاء ولا الغلافات تاع الماتلا. تاني عندك لي دغا، اشري لي دغا سامبل ولي دغا امبريمي. لي دغا امبريمي سا فيدير دغا سامبل هاوليك فوالا ان دغا نقولوا جاي هكذا سامبل ما فيه والو. امبريمي سا فيدير يجي هكذا بالوورد ويجي بلي تروك جو سي با واش مديسيني فيه. دونك نتي ولو غو تاعك فوالا اشري لي دغا لا كونتيتي نتي شحال كي حابه اشري 5 سامبل 5 امبريمي. دونك نتي ولو شوا تاعك لي دغا. دونك نتي وشحال كي حابه لا كونتيتي، توجور لا كونتيتي ما نحبش نبريسيزي كيما قلت لكم على حساب البيدجي تاع الوحده. انا نمد لكم لي زاشا وانتي على حساب مقدورك، كيما قلت لك كي ديري دارك زيدي اشري، مازال كاين خير قدام ان شاء الله. وتاني اشاك فوا اخذ فيه غلافات تاع المخايط تاع تو لي جور
سواء تاع بيت القعاد ولا لا شومبر تاعك، اخذ فيه الغلافات وشاك فوا شري زويجه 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 وخبيهم، يكونوا سامبل امبريمي بلي كولور دبي راسك انتي ولو شوا تاعك. دونك ولا شريهم على حسب لي دغا اللي شريتيهم اللي كانوا اوني وحدهم ولا كانوا كيف كيف، سي انكور ميو. فوالا دونك اشري الغلافات تاني تاع المخايد، اشري لي دغا سامبل ولي دغا امبريمي، وما تنساش تاني تشري لي كوفر هذوك تاع الماتلا. فوالا وعطيت لك ليدي تاع لي كوات كي ما تكتريش على روحك بزاف بزاف، اشري لي وز كتر من لي كوات. دونك عرفنا لا شومبر واش تشري فيها، اللي كانوا دي شوز باينين بزاف بزاف بزاف. دوكا نروحو للصالون واش تشري فيه. الصالون تاني راح نعطيكم ايدي ورايي، ما على باليش دوك كل وحده والاختيار تاعها وكل وحده لو شوا تاعها. دوك انا ندير لا فيديو نبارطاجي معكم او ميم طون نتناقش معكم. دونك كل وحده كاين لي تجي معايا في رايي وكاين اللي تقول لي نو مانيش معاك في هذه، ونحترم راي نيمبورط كل وحده. دونك هادو نتبادلوا الاراء، سي سا اليوتيوب لو بوت تاعو، انا نتعلم منكم نتوما تعلموا مني. فوالا انا دوكا برومييرمون انا في عصر التطور. فوالا كاين يدير نورمال صالون بالفوتايات، فوالا ديرو صالون ال ولا لي فوتاي نورمال، دونك مودرن ديرو مودرن. دونك ولا شريتي صالون ماروكان ولا صالون بلي كانابي ما شريتيش لي فوتاي، دو بريفيرونس ما تديش معاك مطارح تاع الصوف. علاش ما تديش معاك مطارح تاع الصوف؟ باسكو برومييرمون ما ولاوش كيما كانوا زمان، كنا زمان نرقدوا عليهم، كنا نقعدوا عليهم نورمال. مي دوكا جو فوا كو الماتلا بلو براتيك على مطارح الصوف. وتاني حنا دوكا البنات تاع دوكا ونسا تاع دوكا كاي يخدموا ميم لي تقعد في الدار وما عندهاش الوقت، ماشي كيما تاع زمان بو دير لا فيغيتي. ميم المراه اللي ماكيته بالبيت دوكا راهي تطورت، ماهيش كيما تاع زمان. دوك مولاش تحب طيح صحتها هيتو. مطارح تاع الصوف والمخايط تاع الصوف لازم تفتقيهم، لازم تغسليهم، لازم تبشميهم ينشفوا يتو، ما تبشميهم تعاودي تطرحي هذوك تجيبي الطراح يطرحهم لك. دونك خدمه كبيره. زمان كان عند الوقت طويل ونهار طويل وعندهم لا باسيونس وعندهم الخاطر، كانوا يديروا هاد لي شوز، يعاودوا يفتقوا المطارح تاع الصوف ويغسلوهم. ولا جبتي مطارح الصوف وحطيتيهم وتخليهم 10 11 20 ما تغسليهمش، سي با ايفيدون. تاع الصوف لازم يتحلوا، لازم يتهواو، لازم يتغسلوا، ميم راهم كوفريين بهذاك القماش، مي الصوف لازم يتغسل، لازم يتهوى، فوالا سينو يفسد لك. دونك ليدي اللي نمدها لك، ولا مشيتيش فوتايات وشيتي لي كانابي، ما تشريش ما تشريش مطارح الصوف، لا ما تديش معاك مطارح الصوف. ميم المخايد شري دوك مخايد نورمالي فيهم الريش داخل ولا فيهم القطن ولا جو سي با واش فيهم الداخل، فيهم عفسه خفيفه. فوالا دونك اوليو تدي جوج مطارح تاع الصوف ولا 4 مطارح تاع الصوف، ادي 2 ماتلا ولا 4 ماتلا اللي تعمري بهم الصالون تاعك. وشري بيان سور هذيك الشوره الريدوات، سي تو تافي نورمال اللي يجو اسورتي مع الشوره اللي حديريها في المطارح ديالك. مي ليدي اللي حبيت نوصلها لك هنا على مطارح تاع الصوف، ماشي كيما زمان العروسه ولا المراه كان عندها كيما قلت لك نهار طويل، عندها لا باسيونس، عندها الوقت. دوكا الوقت ولا قصير، ليا ما تجري تو. دونك دو بريفيرونس ما ديريش على روحك خدمه بمطارح تاع الصوف ومخايط تاع الصوف. دو بريفيرونس دي معاك لي ماتلا اورتوبيديك ولا دي ماتلا نورمال اللي يوقفوا لك الصالون تاعك. برومييرمون الماتلا يجي طالع يجي واقف، لا درتي الشوره فيه تو يوقف لك الحاله كيما صالون ماروكان. جو تجي الماتلا تاعهم فريمون سوليد وشابه، توقف لك الشوره ديالك ويبان الصالون تاعك بيرفكت. دونك سي سا ليدي اللي حبيت نوصلها، مانيش عارفه اللي كاين معايا ولا كونتر عليا. وإلا كنتي من الجوغ اللي متمسكه بالعادات ويماك تاني وداروا لك مطارح الصوف مالك، اديهم معاك، امبوسيبل حد تخليهم معاك، داروهم لك والديك ومالك اديهم معاك، سي با سوسي ماشي مشكل. مي ولا ما كانش عندك مطارح الصوف ما تقصي راسك، ما تقولي ما ديتش معايا مطارح الصوف، ولا عاوديهم بلي ماتلا. هذا كامل نديروا لي ماتلا مطارح الصوف بور موا راح وقتهم، سي بون. ميم في الرقاد نحس روحي ما با اليز. حنا عندنا جوج مطارح تاع الصوف في الدار، كي نرقد عليهم جنابي يسطروا عليا. تاع زمان مانيش عارفه، انا وقدت عليهم عند ماني بكري ما كنتش نحس كيما دوك. مانيش عارفه لا كي ولفت الماتلا تبدل الرايف تاع الصوف
ولا ما على باليش. مي ليدي كو الصوف لازم يتحل ويتغسل وينشف ويتبشم وباك يعاود تجيبي طراح وتطرحيه كما قلت لك خدمه كبيره. دونك سي با ايفيدون. ودي معاك بيان سور زربيه للصالون ديالك على حسب الديكور، على حسب الشوره اللي شريتيها، تاع الريدوات وتاع لي ماتلا المطارح اللي درتيهم. وبيان سور ديكور لا كي حابه تشري دي بلانت ولا ديكور اللي تحطيه فوق البايو ولا فوق لا تابل. دونك ديكور انتي ولو شوا تاعك، اخذ في ديكوراسيون ا طون شوا. ما تنسايش لي شوز تاع الديكور سي امبورطون، ماشي غون شوز مي كما قلت لك لا باز اللي يبينوا لك الصالون تاعك يبان، هذا ما كان ماشي لازم حاجه كبيره. دونك عرفنا الصالون واش فيه، ماشي غون شوز كيما قلت لكم، عطيتكم جوست ايدي سكي كونسيرن طرح الصوف نطرح تاع بلوتو لي ماتلا نورمال. دوكا نروحو للكوزينه واش تشري فيها. الكوزينه كيما قلت لك في الديبي تاع الفيديو كو كاين بزاف ناس يجيبوا لك دي كادو سورتو الماعن على راسهم يجيوك الماعن لي سيرفيس اي تو هادوك بقارج تاع القهوه. دونك راح يجيك خير ربي. انتي كي تخرجي واش تشري، شري سيرفيس تاع كل يوم، شري تاع 6 ولا تاع 12. هي دو بريفيرونس تاع 6 تاع 12 ابار عرفتي بلي راح تكون عندك الماء، راح يكون عندك الغاشي فاي فيان عرضات جو سي با. شري تاع 12 باش هكذا كي يجيك الزايد ولا يجوك فاميليا ولا تصيبوش تحطيلهم. سينو شري تاع 6 باسكو كي انتي وراجلك او ديبي ميم كون يجوك الزايد راح يكفيوك جو كخوا 6. دونك شري 6 تاع لي بول تاع الشربه، 6 تباسا بلاص، 6 تاع جوازات. شري تاني 6 كيسان تاع كل يوم. شري طزينه تاني تاع مغارف وفراشط ولي بتي كويير تاع قهوه تاع كل يوم. دونك شري نتيا تاع تو لي جور 6 من كل حاجه، تاع الشربه تاع جواز تاع لي سالاد بلس الكيسان تاع كل يوم بيان سور، والمغارف فراشط والمواس هادوما تاع كل يوم. شري ما تنساش تاني تشري طنجره، مقله، قدره وكسكاس، جفنه. دونك هاد لي تروك اللي تحقيهم في اليامات الاولين تاع الطياب كيما قلت لك، هذاك البيتران وهذوك لي روبو يتو كاباب يجوك كادو تاني. ولا ما جاوكش الصبري شهرين 3 شهور من عرسك تخرجي انت وراجلك وخطفي ان بو دو تو، ولا جاوك كادو اكيد تهنيتي انت وراجلك. فوالا دونك الكوزينه تاعك شيلها لا باز. وبيان سور بلا ما ننساو هذيك تاع لي زيبيس، البلارات اللي ديري فيهم العدس، اللوبيا، بوكاسي، السكر، القهوه، بلارات اللي تعمري فيهم لي تروك اللي ديريهم. ولا هذاك ديري فيه سباغيتي تاني، كاين بلاره طويله سبيسيال سباغيتي. دونك باش تورغانيزي لا كويزين تاعك كل حاجه تكون في بلاره وحدها. فوالا دونك شري لا باس تاع لا كويزين واش تسحقي. شري طراشن بيان سور، شري هذوك لي سيرفييت اللي تنشفي بهم الماعن. دونك شري هاد لي تروك اللي تسحقيهم او ديبي في لا كويزين نيمبورط كان مرة ما تقدرش تسمح فيهم. تشري ريدو الكوزينه كما قلت لك تكوني شتي دارك مقبل ولا تكون عندك ايدي. شري ريدو الكوزينه تاع لا كويزين يتباعوا طالعين، ولا شري قماش وخيطي. دونك انتي ودبري راسك فاش تحبي. كاين لي تابي تاني تاع لا كويزين تحبي تشري تاع كوزينه مصورين فيهم لي فروي تو. حبيتي تشري لي ديكور تاع الكوزينه، لي كادر اللي مصورين فيهم هاد كوب كيك ومصورين فيهم لي تروك تاع لا كويزين على راسهم ديكوراسيون تاع كوزينه شابين بزاف بزاف بزاف. دونك صايبي واش تستعملي كي تحبي طيبي اليامات الاولين. فوالا باسكو مع الايامات الاولين الشهر الاول تكوني تعرضي، ومن بعد خلال الشهر الثاني الثالث تولي تبرد شويه الحاله وينقصوا شويه العرضات. دوك تقشطي على يديك وتبداي تبيني شطارتك. فوالا دونك كي كملنا دوكا من لا كويزين نروحو دوكا للصال دو بان. صال دو بان تحقي تشري لها لي تابي، هذوك لي 3 تابي اللي يجو ما بين تاع سانيتير وتاني تاع وين تغسلي يدك وجهك وين لا بينوار. تشري ريدو اللي يجي في لا بينوار، هذوك يجوا بلي كولور ولا يجوا سبيسيال تاع صال دو بان. عندك تاني تشري لي سيرفيات، تشري تاع 6 ولا تاع 12 تاع الوجه، سراب تاع الوجه تاع كل يوم. وشري فوطات، شري 3 4 يكفيو الديبي تاعك يكفيو، باسكو فوطات تغسل باش جوست تصيبي الاخرى اللي تيليزيها. جينيرالمون دو بريفيرونس المراه وراجل يشرو لي سورتي بان، يا با ميو يجو خشان وميم طو ينشفو خير وخير. فوطات شري 3
4 خبيهم تصيبيهم يجي نهار تلقايهم. الشي تاني دوك السريبتات صغار كيما قلت لك، كاين تاع 6 وكاين تاع 12 تاع الوجه. وسرابط تاع الرجلين دو بريفيرونس ما تشوفهمش غاليين، نصتيهم هكا يتباعوا في القاعه، دوك اللي يبيعوا في القاعه اشري، ما تقوليش انا عروسه ولازم ما نشريش، نو اشري بس حاجاكم راح يروحوا للرجلين ماشي لحاجه واحده اخرى. مام لا كاليتي تاعهم ما تهمش ولا كانت ماشي مليحه. تاع الوجه سي امبورطون تكون لا كاليتي تاعهم مليحه، تاع لو كور سي امبورطون تكون لا كاليتي تاعهم مليحه. مي تاع الرجلين اشري تاع 10000 شريهم نورمال ما يهمكش. وتاني حبيتي تشري دي تروك ديكوراسيون سال دو بان تاعك اوني، تشريهم اون بلو سيال ولا تشريهم لا كولور اللي تعطيك لونفي دو ريلاكسي داخل سال دو بان ديالك. فوالا شريهم لا ميم كولور مع الريدو مع لي تابي، عطيه شغل فيو شابه السال دو بان تاعك، باسكو سال دو بان وين وحده تريلاكسي توش. فوالا دونك هذه هي جهاز تاع العروسه واش تشري، ماشي حاجه كبيره كيما قلت لك، لا باز برك حاجه واحده اخرى كبيره مع الوقت ان شاء الله تبداي تعمري دارك حبه حبه. دونك فوالا ان شاء الله ما كون نسيت والو، عطيت لكم لا باز تاع لي زاشا وعطيت لكم تاني كلكو كونساي في لي كوات باش ما تشريش بزاف، ولو تشري لي كوات تشري لي ووس، وتاني مطرح الصوف ولو تشري مطرح الصوف لا تدي معاك مطرح الصوف ادي معاك لي مطلع والمخايط تاني، ولو تدي معاك مخايط تاع الصوف ادي معاك مخايط اللي يجوا داخل معمرين بالريش ولا بهذاك القطن سي ميو، ميم يوقفوا لك الشورى تاعك وتاني يجيك سهلين وخفاف في النيتواياج، ماشي كيما مطرح الصوف يطيحوا الظهر في باطل وطيحي صحتك في باطل. فوالا هذه كانوا كلكو كونساي. و تاني بارمي هاد لي كونساي كانوا كلكو زاشا اللي ديرهم لدارك، كانوا اساسيات برك. ما تنسايش يجوك لي كادو في عرسك، ودوك الناس ولاو يجيبوا اباغ الماعن ولاو يجيبوا حاجات شابين، ولاو يجيبوا دي كوات ولاو يجيبوا شوز ديكوراسيون. دونك انتي نحي منهم وعمري بهم دارك ان شاء الله. فوالا ان شاء الله ما نكون نسيت والو، ولا كاش ما نسيت نتوما نوتيوهم وهكذايا نكونوا تعاوننا. انا فكرتكم في عفايس اللي تنساو وانتوما نوتيو عفايس اللي ما نسيتوهمش. دونك نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي، والفيديو الجاي ان شاء الله راح يكون على لا فاليز تاع العروسه اللي تروح يعني اللي تدخل تحاول النونس تاعها واش دير معاها داخل هذيك لا فاليز، لي شوز اللي كاباب تنساهم نيمبورط كال عروسه مع لو ستريس و لا بانيك. دونك ان شاء الله راح نوري لكم لا فاليز كومبليت واش دي فيها باذن الله. دونك نقول لكم باي باي بنات، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، وربي يهني نيمبورط كال وحده ولا عقوبه نيمبورط كال وحده مازال ما جاش مكتوبه. و موت عليكم باي باي.